عسلامة الناس الكل، اليوم باش نصلحو مع بعضنا ال problème maximum depth of binary tree. Donc لهنا اش عندنا tree binary، معناها كل node عنده maximum two children. Donc par exemple عندنا هذا ال root node نتاعنا عنده maximum two children، عندنا نسميه واحد left، واحد نسميه right، وكيف كيف ال children نتاعهم زاد ينجم يكون عندهم children. Donc هذه par exemple binary tree، هذه تسمى full binary tree على خاطر كل معناها كل حد عنده زوز maximum وكل حد عنده زوز déjà معناها ال children اللي هما ال maximum. Mais par contre ال binary tree تنجم تكون كيما اللي عطاها لنا في exemple هنا. Par exemple هذوما les valeurs برا، معناها نقولوا احنا ال node نتاعك فيه valeur داك شنو هو ال trois وال 20 وكذا، هذه 15 وهذه 7. ما يقلقوش les valeurs، ما يهموش pour le moment في ال problème تاعنا. ال problème تاعنا اش يحب يحسب؟ يحب يحسب ال depth نتاع ال binary tree. معناها انا لهنا هذا left وهذا right وهذا كيف كيف left و right، وانا لهنا نحب نحسب ال depth، معناها نحب نحسب اطول depth نجم نوصل له من ال root نتاعي اللي هو لهنا في ال exemple هذا يطلع 3 اللي هو هذا هكا. ال depth لهنا يحسب فيه هو number of nodes. Donc par exemple لهنا عندي في ال depth تاعنا في ال exemple هنا عندنا 3، علاش؟ على خاطر عندي 1 2 3 اللي هو maximum، اللي 1 2 3 اللي هو ال maximum هذا اللي على اليمين. Donc احنا كاش نجيو نحلو ال problème هذايا، اش معناه؟ انا عندي نحب نلوج على maximum depth. Par exemple انا في ال root توا لهنا نحب نلوج على ال maximum depth باش نوصل له من ال root هذايا. اش نعمل؟ باش يكون maximum depth يا اما جاي من هوني يا اما جايني من هوني، واحدة منهم، خاطر بالطبيعة مادام maximum عليهم زوز راهو يا اما منا يا اما منا يجيني ال maximum، واحدة منهم. Donc اش نعمل؟ انا شو نقول له؟ اعطيني هنا déjà 1 plus، معناها في ال depth حطيت 1 اللي هو هذا، plus اعطيني اكبر depth نجم نوصل له من هنا وانا هابط، واكبر depth نوصل له من هنا وانا هابط. Donc احنا اش نعملوا لهنا؟ اش نعملوا؟ Fonction récursive. مش قلنا انا ال depth نتاع ال tree كاملة شنو؟ باش نبدا انا في اي node نتاعي ال maximum depth نتاعو هو شنو؟ هو 1 plus maximum depth نتاع ال left و maximum depth نتاع ال right. علاش؟ خاطر انا كيش ناخذ باش نعمل نابي نفس ال fonction على ال left ونابي نفس ال fonction على ال right باش تعطيني ال maximum depth لنا، maximum depth لنا. Donc ال maximum depth لنا باش يطلع هو 1 plus ال max بيناتهم. Donc لهنا هذه l'idée نتاع باش طلع معناها اكبر depth في binary tree، واللي هي من هنا باش نخدموها récursive. Donc هو في ال data structure لهنا نتاعو اش عنده؟ خدمها struct node، tree node، عنده tree node étoile left مع pointeur لل left، pointeur لل right. ال value pour le moment لهنا ما حناش نستحقو، علاش؟ على خاطر ما يهمناش، juste حاجتنا معناها بال taille نتاعها. و tree node هذه مش تينيسياليزي معناها بال value كذا، ما احنا نستحقوهم pour le moment، احنا نستحقو juste مش نحسبو. Donc هذه معناها الكود نتاعها ساهل، تكتب في سطر. Donc هناش مش نعملو؟ شو نقولو؟ Return 1 plus ال max depth تاع ال left وتاع ال right منين نجيبوه؟ باش نعاودو نابيليو ال fonction تاعنا récursivement. انا شو نقولو؟ Max entre max depth de root tiret left virgule max depth virgule depth de root tiret right. اما ثم حاجة اخرى، احنا لهنا باش نقعدو ديما نهبطو للل left و right، left و right، mais في الاخر باش توصل لل tree نتاعي ومش توفى. وقتاش توفى؟ وقت اللي يكون معناها ال root نتاعي يكون null pointer، هو هنا معناها كي نيساليزي هنا null pointer، معناها كي يبدا ال root نتاعي null pointer. If root égal null pointer شو نقول له هنا؟ Return zero. معناها اذا كان انا وصلت مشيت للل left وال left ما عنديش، معناها ال max depth فيها اللي هو zéro. Donc انا par exemple ال tree نتاعي فيها node برك، نقول فيها كانت 3، اش نعمل؟ 1 plus max depth نتاع ال left اللي هو null pointer باش يعطيني zéro، هنا zéro، donc تعطي 1. Par exemple فيها كان left معناها 3 و 9، هذه مثلا باش يمشي يعمل 1 plus max depth root tiret left، root tiret left تعطيني 1 و root tiret right تعطيني 0 خاطر null pointer، donc تعطيني لهنا 2 اللي هي 1 plus 1. Donc هيك هي l'idée نتاع ال récursive مش طلع بها ال max depth في binary tree. C'est bon, accepted. ان شاء الله تكون نافعكم ال problème و ان شاء الله ال séance الجاية. سلامة.